السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم على القناة ديالكم أجي تفهم البنك. اليوم غادي نهضروا على موضوع جد مهم اللي هو كيفاش ممكن أنك تبيع أبارتومون أو دار ديجا عليها الكريدي. باش تعرف كيفاش بقى معنا على هذا الفيديو حتى الآخر. إذا من خلال واحد السؤال قمنا بنشره سابقا في الصفحة ديالنا. أحد المتابعين كيسول أنه باغي يشري أبارتومون ديجا عليها الكريدي، واش ممكن او انه غيكون عنده شي بلوكاج. العديد من التعليقات اللي تم نشرها في ذاك المنشور كانت غالطه، وبعض من الناس كيقولوا لي باللي ما يمكنش انك تشري ابارتومون ديجا عليها كريدي، وهذا غير صحيح. وكاين اللي كيعقد الامور كيقول ليه انه خاص مول الدار يمشي يخلص الكريدي اللي عليه هو الاول، يعني خاصو يدبر على دوك الفلوس اللي كتساليه البنكه، وهذا الشيء غيجي صعيب بحكم انه دوك الفلوس كون كانوا عنده كاع ما غاديش يبيع دارو. الوغ شنو هو الطريقه اللي كيتم به بيع او شراء ابارتومون ديجا عليها الكريدي؟ وهذا غادي يفيد الناس اللي ديجا عندهم شارين ابارتومون مثلا ب 25 مليون، ومن بعد قرروا انهم بغاو يبيعوها لاسباب ممكن نقولوا يعني دينيه، من بعد ما كيكتشفوا انه يعني باسباب الربا بغاو يحيدوا عليهم داك الكريدي، او انهم كيكتشفوا باللي دوك الفوائد اللي غتاخذ معاهم البنكه كثيره بزاف، غيبغيو يبيعوا لابارتومون وما يتسناوش 25 سنه. الطريقه يا اخوان انه ملي كتلقى الشاري اللي غيشري من عندك لابارتومون، كتمشي مع انت وياه عند الموثق. الموثق اش كيدير؟ كيكتب وعد بالبيع بيناتكم. من بعد داك الشاري اللي غيشري من عندك كيمشي عند البنكه ديالو، الا باغي هو مثلا ياخذ من عندك بالكريدي كيمشي عند البنكه ديالو كيدفع ليها الطلب ديال القرض. البنكه ديالو ملي كتقبل ليه الطلب ديال القرض كيتحصل على الشك ديال المبلغ اللي اتفقتوا عليه. النوطير اش كيدير؟ الموثق اول حاجه ما كيعطيش لك نتايا الفلوس كاملين، وانما كيمشي للبنكه ديالك وكيقول لها شحال باقي كتسالي لهذا السيد في هذا لابارتومون. كتقول لي لابارتومون باقي كنتسالوه في الكريدي ديالو 10 المليون. النوطير كيخلص للبنكه 10 المليون ديالها باش لابارتومون كتولي معفيه من اي رهن او تقييد، يعني كتولي الشهاده ديال الملكيه خاويه، عاد كيسجل فيها المعلومات ديال المالك الجديد والقرض اللي عليه. وبالتالي اللي باغي تعرفوا من هذا الفيديو انه الموثق هو اللي كيتكلف بالعمليه من ا جوسكا زد، ما كيكون حتى شي تدخل لا من الشاري لا من البائع، وانما الموثق هذا هو العمل ديالو. على هذا العمل كيتقاضى 1% ديال الثمن ديال لابارتمون او ديال الدار. كنتمنى انه تكونوا استفدتوا معنا من هذا الفيديو، وما تنساش تشارك وتبارطاجي مع الاصدقاء ديالك باش تعم الفائده. تحياتي.